وبادئا ببدء نشكر قناة البير تي في على زيارتها بلدية دوسن ومتابعة يعني الفلاحين في بلدية الدوسن. وهذا بالنسبة للخوخ بوطبقة، هذا يسمى راهو جديد في البلاد. أنا درت منه حوالي 15 ولا 20 شجرة، حوالي 15 ولا 20 شجرة كتجربة، ولكن بفضل الله نجحت التجربة هذه، نجحت التجربة هذه، وراه يعني شوف شي خير اللي يولدوا ما عندوش طرف. يعني الشجرة كما السنة كان الريح يعني طيح منها بزاف، هنا كان السنة كان الريح طاح منها بزاف، mais لو كان ما جاش كاين الريح نقدر نقول لك الشجرة راه تجيب 3 قناطر 4 قناطر، والعينه هاي قدامكم. هذا بالنسبة راه طيحها الهواء، هاك شوف الله يبارك الخيرات اللي بقات فيها، يعني ما شاء الله. هذا الشجر هذا جبته من تونس، عنده حوالي 4 سنوات، وكاين ثلاث انواع، كاين النوع الجبلي وكاين النوع الساحلي وكاين الصحراوي، وانا اخترت الصحراوي على حساب المناخ تاعنا. يعني وبفضل من الله، بفضل من الله، يعني الشجرة نجحت وجابت خيرات ما شاء الله. ولكن باذن الله منه وجاي ان شاء الله نكبروا نديروا مشتلة مزرعة كبيره، وان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله لينا والفلاحين. وعندنا بلديه دوسن في الحقيقة راهي قطب فلاحي بمعنى الكلمه، قطب فلاحي معناه كل شيء ينجح فيها. انا غرست لهنا الحمص نجح، غرست العدس نجح، غرست كل شيء، ما كاينش شيء ما نجحش لهم. يعني même حتى البنان، الحق انا ما غرستوش بكل صراحة، لكن كاين فلاحين يعني في بلديه دوسن غرسوا البنان ونجح، يعني ما شاء الله. يعني بلديه دور على المتابعة تاع التقنيين تاع الفلاحيين والمسؤولين الفلاحة تاع البلدية والدائره والولاية، يعني ماذا بهم يلتفتوا لينا شوية. وكاينه اعانات ما كانش، وكاينه مثلا les engrais غالي، كاينه امور ياسر بزاف يعني نعانوا منها. هذه يعني راها لا مبادرة شخصية، والحمد لله على كل حال. كل شيء نجح، كاين المشماش، كاين التفاح، l'anjasse. انا كنت قارص شجرة تاع anjasse، الحبة وزنتها جابت 375 غرام بشهادة الشهود، 375 غرام. القارص، الشينا، الطامسو، مدارين، كل شيء نجح، كل شيء نجح له في البلدية هذه. تقدروا تجوا في وقت الحمضيات. دوكا هذا الخوخ هذا الحق راه مبكر، الانتاج تاعو مبكر، لكن الحمضيات مثلا مثل المدارين يعني كي يجي الوقت تاعها تروحوا تشوفوا بعينكم، يعني ما شاء الله كل شيء نجح. يقول لك البلاد ما كانش هذيك تنجح، هذاك ما تنجحش، ما كانش منها، كل شيء نجح في البلاد هذه. الدور الا على العمل، العمل، العمل. عدة اولا l'autorisation تاع التنقيب على المياه الجوفيه، يعني كاينه هكا الدولة راهي فاتحة شوية، لكن كاينه عراقيل كبيرة. مثلا بالنسبة للكهرباء، الكهرباء انا جايب انا اكثر من كيلو الكهرباء، الله يبارك خير كما هذا. نعود من المفروض الدولة تعاوننا، تلحقنا الكهرباء، كان امور بزاف تعاوننا فيها. نعودوا وحدنا بالجهد الفردي يعني صعيبة بزاف. طلبوا الكهرباء مثلا، الطريق راك تشوف، يعني احنا ما نطلبوش القودرو، نطلبوا التيف، يعني التعبيد، فهمني، احنا نطلبوا كما نقولوا التعبيد الطريق، يعني حتى بالتيف، المهم باه يسهلونا شوية الطريق. هاك تشوف déjà جيت شفت الطريق فيها عامله. الكهرباء هنا نعانوا، هاك شوف انا جايبها يجي كيلو والله ما على باليش قداه، قادر نهار تقع كارثة، والله ما على باليش، والله فلاح والله راعي ولا كذا، على بالك المشاكل يوقع الواحد في مشكل. ماذا بنا الدولة ولا المسؤولين تاع سونلغاز يجوا يعاونونا. يعني شو نقول لك، هذه هي. المنتوج هذا راه تاع بلادنا، تاع بلدي الدوسن، والدوسن هذا يصلح فيه كلش، راه العنبه، كاين الدقله، المشماش، الدلاع، الخيرات كلها هنا بالدوسن. لا لا، الخوخ هذا راه جزائري 100%، ينتج بلدي الدوسن. راه الحمد لله راهي ما كانش حاجة اللي ما صلحش عندنا، كلش عندنا، البطيخ عندنا، الدلاع عندنا، العنبه عندنا، الفلفل عندنا، الطماطم عندنا، كل ما يلزم الفلاحة. راه ارض فلاحة مني كانت 48 ولاية تاكل هنا، من كانت 48. هذا الرزق هذا راه كل من دوسن. الخوخ، خوخ ثاني تاع الدوسن، كل تاع الدوسن.